بسم الله الرحمن الرحيم. من البلجنز المهمة اللي بتساعدنا في شغلنا على 3D Max بلجن اسمه ريل كلون. الريل كلون ده بيتبع لشركة اسمها i2 Software. هسيب لكم اللينك بتاع الموقع بتاعها في الديسكريبشن تقدروا تحملوه منه. هندخل على 3D Max، وبعد ما سطبنا الريل كلون بنلاقيه فين في 3D Max؟ من خلال قائمة Create هنضغط على السهم ده ونختار ال i2 Software. هنلاقي هنا الريل كلون موجود معانا، هنضغط عليه وهنيجي على أي مكان فاضي في الفيو بورت وهنضغط ليفت كليك ونفضل ضاغطين عليها وبعدين نعمل دراج ونشيل ايدينا. هنلاقيه كتب RC اللي هو اختصار لريل كلون. بعد ما عملنا الخطوة دي، الخطوة اللي بعدها على طول بنضغط على قائمة موديفاي، بنلاقي كل البارامترز بتاعة الريل كلون ظهرت معانا. عشان استخدم الريل كلون ايه اللي بحتاجه؟ انا مش بحتاج اكتر من SP لاين. تمام، خلينا نجرب مثلا في الاكستيريور ده. انا عامله هنا في التراس ده مثلا هنا لاين، هنا لاين وهنا لاين. تمام، ده الاسبلاين بتاعي اللي انا هطبق عليه اي شكل من المكتبه بتاعه الريل كلون. طيب عشان افتح المكتبه دي بنفتحها منين؟ نيجي هنا من قائمه ستايل بنضغط على كلمه نون، هنلاقي في مكتبه اتفتحت معانا. ممكن نضغط على اركتكتشر اكستيريور، ممكن نختار ريلينج. انا هختار من ده. بنتفرج على الاشكال اللي موجوده وبنقدر ان احنا نختار اي شكل منهم. فلنفرض مثلا انا هختار الشكل ده. تمام، هنضغط بعد كده import selected، هنبص نلاقي الشكل ظهر معانا في الشاشه اللي قدامنا دي. طيب ازاي هنحطه هنا على الاس بي لاين اللي احنا راسمينه؟ هننزل لتحت كده شويه، هنلاقي هنا من قائمه بيز اوبجكت حاجه اسمها باس. من هنا هقدر ان انا احدد الباس بتاعي اللي انا هطبق عليه الشكل اللي استخدمته من مكتبه الريل كلون، من خلال اني اضغط هنا في البروبرتيز من الاس بي لاين على كلمه نون واختار بعدها الاس بي لاين بتاعي. هبص الاقي الشكل اتطبق معايا، لكن من الملاحظ ان الشكل مختلف عن اللي انا اخترته. ليه بقى؟ لو نزلنا لتحت كده من قائمه اسمها ديسبلاي هلاقي ان الاختيار اللي متحدد هنا اسمه بوكسز، انه يظهر لي بشكل بوكسز. ودي حاجه بتفيدنا لما بيكون الشكل اللي انا مختاره عدد البوليجونز فيه كتير، فهو من نفسه بيظهرها لي بشكل بوكسز بحيث ان الملف بتاعي يبقى خفيف وسهل ان انا اتحرك فيه. لكن انا اقدر اظهره بشكله الحقيقي عن طريق اني اضغط على كلمه مش. طيب قبل ما اضغط عليها، ايه كلمه ادابتيف؟ لو انا ضغطت عليها كده ده بدأ شكله يبان معايا شويه، بس اشبه بالبروكسي شويه. ليه بقى؟ انا بختار هنا الادابتيف بتاعي يظهر بشكل ايه، اما بوينتس كلاود زي ما هو موجود كده، او انه بوكسز زي اللي فات. طيب هو على اساس ايه بيعمل كده؟ في رقم مكتوب جنب الادابتيف 100,000. ال 100,000 دي معناها ايه؟ لو انا الشكل اللي اخترته عدد البوليجون بتاعته اكتر من الرقم ده، انا كده بقول له من نفسه يطلعهولي بالشكل اللي انا هختاره، سواء كان بوينت كلاود او بوكسز. طيب فلنفرض ان انا معلمه على الادابتيف واخترت شكل كان عدد البوليجون بتاعته اقل من الرقم اللي مكتوب، ساعتها الشكل هيظهر معايا عادي خالص. تمام؟ طيب انا دلوقتي عايزه اظهر الشكل بتاعي، فانا هضغط على كلمه مش. كده الشكل ظهر زي ما هو مرسوم بالظبط. طيب لو احنا كنا سايبينها ادابتيف بالشكل ده،
اخبارها ايه في الريندر؟ لا، في الريندر هتظهر بشكلها الحقيقي، بدليل ان احنا لو نزلنا تحت هنا هنلاقي حاجة اسمها ريندر ومتعلم على كلمة مش، يعني معناها انا وانا بشتغل هو ظاهر بالشكل ده، بس لما تيجي ترندر اظهرهولي بشكله الطبيعي. تمام لحد كده؟ طيب خلينا نظهره بشكله الحقيقي ونشوف. فلنفرض احنا عايزين نعدل على الشكل اللي احنا اخترناه. بنعدل منين؟ بنضغط على علامة القلم، بيظهر لنا حاجات كده ملعبكة في بعضها هنشرحها بعد كده بالتفصيل. الاس بي لاين ده متوصل بحاجة اسمها الباس، ودي طبعا مفهومة ان هو اللاين اللي انا كنت عاملاه موجود حتى هنا اهو. تمام. طيب الديفولت، لو انا مثلا شلت الديفولت ده طلع اللي هو ايه؟ الهاند ريل. الديفولت ده بيوزع لي الشكل بكامل الاسبلاين. تمام. انما الحاجات اللي موجوده دي بتبقى موجوده مثلا في الكورنر، اقدر ان انا اشيلها، وفي الاند من هنا برضو اتشالت، ومن هنا برضو. طيب الحاجات اللي متكرره دي بتتسمى ايفنلي. الايفنلي ده هو اللي بيخلي الشكل ده يتكرر على الاس بي لاين بتاعي. طيب ده هنا اللي هو الستارت، برضو لو شلته هلاقيه هيتشال معايا. اذا انا كده ممكن اغير في الشكل زي ما انا عايزه. طيب احنا هنرجع كل حاجه زي ما كانت. طيب في حاجه تانية ممكن نكون عايزين نعملها. انا مش عايزه المسافه تبقى قد كده، مثلا عايزه اقلل العدد ده. بنجيبه منين؟ هنضغط على القايمه دي، وكل قايمه هنا بنضغط عليها بيظهر لنا البارامترز بتاعتها هنا عندنا على الشمال. التكرار ده اسمه ايفنلي. طيب لو انا دخلت هنا على حاجه اسمها رولز هلاقي عندي الايفنلي هنا موجوده. اقدر ان انا اتحكم في الديستانس، المسافه بين كل جزء من ده والتاني. لو انا خليت دي مثلا مترين، تمام، هلاقيها كده ايه؟ ظبطت معايا. اقدر اغير المود انه ما يبقاش ديستانس، واقدر اختار كاونت ان انا احط رقم معين، ممكن احط مثلا 4. تمام. بس مش مستحب لو انا عامله اتاتش من لاين صغير مع لاين كبير زي ما انا عاملين كده، لانها ايه؟ بتبوظها شويه. فانا ارجعها تاني تبع الديستانس ونشتغلها كده. طيب دي من المكتبه الجاهزه. لو انا حبيت اعمل شكل بنفسي، شكل معين ومش موجود في المكتبه، وحبيت انا اللي اشتغل الحاجه دي كلها، بنشتغلها ازاي؟ فلنفرض نيجي مثلا على الطب كده. اول حاجه هعملها اني هرسم اس بي لاين. تمام. رسمت مثلا ريكتانجل، هنضغط عليه نحوله editable spline، وهاجي اعمل هنا مثلا احدد، احط هنا فيرتكس هنا وفيرتكس هنا، بعدين اضغط رايت كليك عشان اخرج بره الامر. نيجي على الايدج دي، هختار ده واعمل له ديليت. اصبح كده ده اللاين بتاعي او الباس بتاعي اللي انا رسمته. خلاص، يبقى اول حاجه مطلوبه مني انا وفرتها اللي هو الاس بي لاين. تاني خطوه هنيجي هنا نختار الاي تو سوفت وير والريل كلون، وزي ما اتفقنا هنعمل بالليفت كليك كده ونضغط ونعمل دراج، وندخل على طول مباشره على قائمه الموديفاي. المره دي انا مش هختار من المكتبه. تمام. الاول هعمل حاجه، هعمل unhide all،
دي البلوكات اللي انا هستخدمها في عمل مثلا السور حوالين المبنى ده. هنضغط على علامة القلم، طبعا هيفتحوا لنا فاضي خالص. اول حاجة هحتاجها اني هاخد لينير. تاني حاجة سبي لاين، واقدر من خلاله اغير اسمه من هنا، اسميه مثلا باس. تمام، واضغط على كلمة نون واختار الباس بتاعي، هلاقيه كتب اسمه. وهنوصله هنا، كبر شوية، وهوصله هنا بالسبي لاين عشان يعرف ان هو ده السبي لاين بتاعي. تاني حاجة هحتاجها، انا عايزة احط ايه على الباس بتاعي؟ مجموعة الجيومتري اللي عندي دي. يبقى انا هحتاج ان انا ادخل سيجمنت، ده اللي بحط بيه الجيومتري بتاعي. هنختاره كده، ومن خلال كلمة برضو نون هختار ده. تمام، هنوصله بمين بقى؟ المفروض ان الجزء ده محطوط بطول السبلاين كله بالكامل. تمام، طالما بالكامل يبقى هوصلها بمين؟ هنوصلها بالديفولت. تعالوا نشوف كده اهو. لو انا شلت كده رجعت حطيت تاني هنلاقيه بقى موجود. طيب المرة دي عايزين نعمل ايه؟ عايزين مثلا نحط العواميد، يبقى انا كده هحتاج جيومتري تاني، هحتاج سيجمنت تاني. هنضغط عليها يظهر البارامترز بتاعتها هنا. هنضغط على كلمة نون، هنختار العمود. هنوصله بايه المرة دي؟ هوصله بالستارت، ظهر معايا. هوصله بالاند، موجود. عايز احطه على الاسبي لاين بشكل متكرر، يبقى هنوصله بالايفنلي. طالما في تكرار يبقى بالايفنلي. حتى هتلاقوا هنا راسمين النقط الزرقاء دي، معناها ان هو هيتكرر على الاسبي لاين. الكورنر مثلا موجود في الكورنر، الستارت عامل لك نقطة هنا، الاند عامل هنا. تمام، فانا هوصله دلوقتي بالايفنلي، هلاقيه اتكرر معايا لكن المسافات ضيقة. يبقى انا كده محتاجة اني ادخل اعدل في المسافة. ندخل بقى من هنا، من قائمة دي ولا من دي؟ على حسب اللي مطلوب مني. انا دلوقتي مطلوب مني ايه؟ اني اخلي التكرار يبقى على مسافة اكبر شوية. التكرار اللي هو هنا اسمه ايفنلي، يبقى انا هختار انهي قائمة؟ اللينير. اول ما اخترتها ظهرت كل البارامترز بتاعتها. طيب احدد المسافة منين؟ هنيجي من رولز، هتلاقيه كاتب لك هنا الديفولت والكورنر والايفنلي. انا محتاجة الايفنلي. هلاقي عندي هنا الديستانس، المسافة عندي كانت متر، ممكن نخليها مثلا 4 متر. تمام، أو 5 متر. تمام كده. طيب في حاجة ناقصاني، ممكن نزود هنا عمود في الكورنر. أنا عندي هنا كلمة كورنر. طيب تعالوا نحط هنا في الكورنر كده العمود انضاف، لكن العمود مش كامل. ايه السبب؟ السبب ان الريل كلون بيخلي اي جيومتري عندي في اي كورنر او اي جزء زي ده بيتعمل له بند بشكل تلقائي، فهو ده اللي بيخلي العمود في الكورنر يبقى بالشكل ده. يبقى انا محتاجه اني ادخل على العمود ده وهنختار كلمه ديفورم. هلاقي فيها هنا في تشيك على كلمه بند. تمام، هنشيل التشيك، هنلاقي العمود شكله اتظبط، لكن مازال معمول شبه على 45 درجة شوية. طب احنا عايزين نعدله، هنعدله منين؟ انا محتاجة ان العمود بتاعي يبقى ماشي مع الباص بتاعي في نفس الاتجاه، يعني محتاج ان هو يلف شوية ال 45 درجة اللي هو مايلهم. تمام. طيب انا كده بعدل في انهي عمود فيهم؟ انا لو عدلت عن هنا اهو في البوكس هلاقي التعديل تم في كل العواميد اللي عندي. انا محتاجة اعدل في العمود اللي في الكورنر بس، يبقى انا هختار من اللينير هنا
والرولز ان انا اعدل في الكورنر عن طريق اني الغي التشيك اللي موجود قصاد align to pass. تمام كده؟ يبقى كده هو كده اتظبط معايا. فاضل ايه تاني؟ فاضل ان انا عايزه احط الحديد ده، المفروض بيتحط فوق السور. يبقى انا كده هحتاج تاني ان انا اختار سيجمنت كمان واختار الشكل بتاعي. تمام؟ احطه فين بقى؟ المفروض انه هيتكرر بشكل دائم على الاسبلاين بالكامل، يعني معناها احطه في الديفولت. لو انا حطيته في الديفولت كده هلاقي التاني اتلغى. يبقى معنى كده ان انا ما ينفعش غير اني احط سيجمنت واحد بس في كل واحدة من دول. يبقى ايه الحل؟ الحل ان احنا نختار لينير تاني ونخلي الاسبلاين بتاعه هو نفس الباس بتاعي. تمام؟ وهنيجي على ده نوصله هنا بالديفولت. تعالوا نشوف ايه بقى اللي حصل عندي ده. كل حاجة كده اختفت فجأة. طيب تعالوا ننزل كده. واضح ان ده عدد البوليجون فيه كتير شوية فتقيل، فبلاش نختارها مش. تعالوا نختارها بوكسز، او خلينا نقول ادابتيف ويكون بوينتس كلاود عشان بيبينها شوية. لو عملت زوم كده وقربت، تعالوا كده نلغي ده الاول عشان نشوف. لو انا لغيت ده، تمام، هلاقي ادي الجيومتري بتاعي موجود اهو. واضح جدا ان هو موجود. تمام، بس محتاج ان هو يترفع شوية، يعني محتاج ان انا احرك، يعني ادخل على ده وافتح من البارامترز من قائمة ترانسفورم ان انا ارفعه شوية على الزد، مسافة مثلا 1 متر. تمام، وتعالوا نرجع ده كده عشان نشوف. لسه عايز يترفع شوية، خليه 2.5، لا 2.2. تمام كده اصبح موجود معايا. انتوا شفتوا دلوقتي لما بيكون عدد البوليجون كبير ممكن بيحصل معانا المشكلة دي. في ناس بتفتكر ان الدنيا باظت معاها او ان في حاجة غلط في الجيومتري اللي استخدمته، فده الحل بتاعه ان انا اخليه بوينت كلاود. طيب انا عايزه اشوف، لو انا ضغطت مش هيظهر لي. طب ايه الحل بقى؟ الحل هيكون موجود عندي تحت هنا. شايفين كلمة فيسز؟ انا عندي ليميت معين لظهور الجيومتري بتاعي. من كلمة فيسز هنا هكبر الرقم ده، هخليه مثلا نقول 50. تمام، نطلع فوق تاني عند الديسبلاي ونعمل مش ونستنى شوية. طبعا بياخد وقت بما انه تقيل عشان يظهر، بس ظهر معانا اهو. حتى الفايل تقل. كده ظهر معايا، بس من الملاحظ ان في هنا مشكلة اللي هي ايه بقى؟ الحديد ده طالع من العمود. طب ايه الحل بتاعها؟ سهلة، هنمسك اللاين من تحت ونمسك الفيرتكس. الفايل تقيل ازاي؟ طب احنا ممكن نخليه ادابتيف شوية ولا ثواني كده. انا هعلم على ادابتيف دلوقتي عشان نعرف نشتغل. لو انا اخترت اللاين ده واخترت الفيرتكس وحركتها كده، مش انا اقدر احرك الشكل بتاعي؟ نقدر، بس هيبقى في مشكلة ان كل الشكل بيتحرك معايا، وانا محتاجة
الجزء بتاع الحديد ده بس هو اللي يدخل لجوه شويه. يبقى ايه الحل بقى؟ الحل ان انا امسك اللاين ده انا كده ماسكه اللاين، هاخد منه نسخه تكون كوبي، اقول له اوكي، بس هغير اسمها مثلا باس، ممكن نخليها باس 2. تمام. هضغط على الشكل بتاعي وافتح قائمة الموديفاي، وهدخل اغير الاس بي لاين او الباس بتاعي اللي موجود هنا مع الحديد، هخليه الباس الجديد اللي انا اخدته كوبي منه. يعني هلغي ده من هنا كده، وهاخد اس بي لاين جديد. تمام. وهختاره يكون اللي هو الباس 2 واوصله بده. ليه بقى انا عملت كده؟ عشان لما ادخل على اللاين بتاعه واستخدم الفيرتكس بتاعته واعرف ان انا احرك كده زي ان انا كده بحرك زي ما احنا شايفين الحديد بس، انما بقيه الشكل ثابت في مكانه. اذا انا اقدر احرك كده زي ما احنا شايفين. تمام. لو حبينا نشوف الشكل كده، نجرب نعمل له مش تاني. هنلاقي ان المشكله اللي كانت عندنا اتحلت. طيب خلينا نرجعه ادابتيف ونجرب حاجه تانية. لو انا عندي ريكتانجل كده، 4 متر مثلا، 5. تمام. واخترنا الريل كلون وعملنا ليفت كليك ودراج ودخلنا على قائمة موديفاي، وندخل على المكتبة. هلاقي هنا في الانتيريور حاجة اسمها فلورينج، وهلاقي عندي هنا أرضيات. دي بنستخدمها ازاي؟ تعالوا مثلا نختار الشكل ده، نقول له import. تمام. هننزل هنا نختار برضو الاسبلاين بتاعي اللي هو ده. هبص الاقي الارضيه بتاعتي نزلت موجوده، وبتنزل في الريندر بخاماتها بكل حاجه موجوده فيها. تمام. طيب تعالوا نجرب كمان حاجه من المكتبه. نرسم برضو لاين كده. برضو تعالوا نختار غير كلون تاني، وندخل على قائمه موديفاي ونشوف من المكتبه. لو مثلا هنختار الشكل ده، نعمل import spline. تمام. هبص الاقيه حط لي برضو الكراسي بتاعتي. لو انا بقى عامله كذا لاين هلاقيه كررها لي ورا بعضها على طول. طبعا مفيش اسهل من كده، كل اللي انا برسمه عباره عن لاين وبس.
والمكتبة بتاعته زي ما احنا شايفين كده فيها كل حاجة موجودة. تمام. حاجات خاصة بالانتيريور، ادي فلورينج وموديلينج. دي فرانيش بتاعة السقف برضو بتتعمل بنفس الطريقة، بنقسم ريكتانجل او بالحدود بتاعة الغرفة بتاعتي واضغط على الشكل واعمل له امبورت وبعدين اختار الباص يتحط على طول. تمام. ده كده بالنسبة للبلاجن اللي اسمه الريل فلو.